اخبار اليوم. مدخن يا احمد؟ تعالى اسجل. بقالك قد ايه؟ تشرب كام علبه حوالي؟ علبتين. نوعهم ايه؟ اللي ام احمد بتوشب العلبه ب 17 جنيه دلوقتي بقت ب 23 بتوشب ب 10 جنيه عشان خاطر ايه؟ رجليه. هنستنى بقى الجواز ولا نستنى السوبرتين اللي احنا بنجيبهم؟ ولو كلوبات غيرت برضك مش هنشرب تاني. تشرب كام علبة في اليوم حوالي؟ علبتين في اليوم؟ نوعهم ايه؟ كلوبات. ساعات ودي حرام دي. عارف. واما السجاير غالت بتشتريها برضو؟ لا كده حرام يعني كده بيخلوا ناس عايزين الناس يبطلوها بس انا مش عارف نبطلها. لو غلوها نشتريها برضو هي يعني اللي من الوقت من 17 بقت ب 20 مش لاقينا برضه حرام وحرام ونشربها غلب وحاجات ما بتشربش سجاير. حضرتك مدخن؟ اه. كام علبة حوالي؟ حوالي 2 او 3. نوعهم ايه؟ يا روزمان يا مالبورو. طب بعد زيادة الأسعار دي هتعمل ايه؟ نفضل ندخن زي ما احنا. زي ما انت. زي ما يعني مهما تزيد الأسعار مفيش فرق بالنسبة لك؟ كل حاجة بتزيد ومفيش حاجة هتبطل. كل حاجة بتزيد ومفيش حتى يبطل حاجة. بشرب علبتين. نوعهم ايه؟ كليوباترا على قد. بكام هم؟ ب 10 جنيه العلبة. طب ولو السجاير غليت اما غليت كده انت هتشتريها ولا؟ لا انا ما اقدرش ابطلها ده انا بقالي 40 سنه بشرب سجاير. ما اقدرش ابطل السجاير. ما تقدرش تبطل حتى لو غليت اكتر من كده؟ ولو غليت هشربها برضه لان انا مش قادر. بعد ما الاسعار غليت كده؟ لا ايه اللي يخليني اشربها؟ امال بتعمل ايه؟ اشتري سجارتين وكده الحمد لله حتى كمان اتحسنت بقيت اتحسن. اما بتشتري السجاير فرد؟ اه. وبتقلل من التدخين؟ وبقلل كامل. انا شايف مع حضرتك سجاره ارفعها. هي سجاره واحده بس. بكام دي بقى؟ بجنيه. السجاره بجنيه. اه. ودي مخليك انت تحس ان انت كده بتبطل التدخين. الحمد لله والشكر لله. على امها مش شفتها. امال بتتصرف ازاي؟ جبت ال ام. ارخص يعني؟ اه ال ام ب 22. ب 22. طب حضرتك شايف ان احنا كمدخنين او كشعب مدخن بيصرف كتير قوي على السجاير شايف ايه يعني نتصدى ازاي؟ اه الواحد شهر رمضان جاي والواحد اذا فرصه يبطل.